صباح النور، صباح الخير عليكم، صباح الخير عليكم يا أعز ناس، يا جزائريين، يا أحرار، يا شرفاء. صباح النور على الجزائر الحبيبة، الله يحميها إن شاء الله ويخليها دايما عالية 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 وغالية غالية غالية. يا ربي احميها واحمي دولتنا واحمي رئيسنا واحمي جيشنا، خاصة جيشنا على الحدود والجيش اللي هو الشعب الجزائري. راكم على بالكم باللي حنايا الجزائريين رانا كشعب نعتبر جيش. الله يحمينا، ربي يكون معانا ان شاء الله. الحمد لله على الوباء في بلادنا، الحمد لله. يعني vraiment نقولوا الحمد لله par rapport الدول الاخرى اللي كذبوا على الشعوب تاعهم، ما عطوهمش الحقائق في بداية الامر خوفا على السياحة ما تكونش في بلادهم، وطبعا ما كانتش، ولا غالب، هذه حاجة تاع ربي لازم يتقبلوها، mais avec le temps راح تكون، لا سهل ربي كل شيء بالتسهيل تاعو. احنا كبشر رانا بين يدين الله سبحانه وتعالى. سمعت بخبر تاع هذاك le contrat تاع le gaz هذاك اللي يجوز l'Espagne وهذيك، donc سمعت باللي درك المراركه ما بقاوش يستفادوا منه ان شاء الله، وراح تخلص la période هذيك تاع le contrat، puisque هما كانوا يستفادوا منه gratuitement ويستفادوا منه خاطرش يجوز على المغرب باه يوصل l'Espagne، donc هما عندهم يستفادوا منه، يستفادوا ب une quantité énorme ما تقدروش تتصوروا. D'ailleurs هما كدولة يستغلوا النص تاعو برك هذاك يستفادوا منه، الباقي يبيعوه لاسرائيل. تاعنا le gaz تاعنا المروك يهديوه، enfin puisque ما يبيعوش، هما يهديوه لفرنسا واسرائيل. المهم هما دايما مستفادين من عندنا وما يهضروش، وحنا ما نهضروش ثاني، وحنا كدولة الجزائر ما عندهاش، ما تخرجش الاسرار هذه تاع الدول الفاسده. المهم وثاني حاجة اللي لفتت انتباهي هي enfin يسقسيو، كاينه هذيك العاهره هذيك بشرى الماضي، العجوزة هذيك، راهي حايره حابة تشوف الزوجة تاع الرئيس تاعنا. ما يحصل لك الشرف تشوفيها هكا، يعني عزيزه وغاليه ماهيش كيفك. إيه راح نقول لك برك، نسقسيك يا عجوزه يا شنطه، اين هي سلمى؟ سالتي نفسك وين سلمى؟ هل يستطيع المروكي ان يسال حتى كمواطن او كجمعية او كحقوقيين اين هي سلمى؟ اين هي؟ وين لكم سلمى؟ وين هي؟ ما تقدروش. الغم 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 الغم، ما عندكم حق في والو، ما عندكم في حق في محاسبة الملك تاعكم، ما عندكم حق في ما عندكم حق غير في تطاولوا علينا، تحبوا تركبوا علينا. نقول لكم شوفوا، مهما درتوا مهما درتوا، هذيك الفاسدة العاهرة هذيك بشرى المصفرة لتاريخها راح يتبعها على طول. وعلى بالكم واش قاعدة دير؟ C'est une thérapie مدايرتها لروحها مسكينه، tellement قاعدة تعاني من الازمات تاعها من تاريخها الفاسد. واش دير؟ تحب تتقرب مسكينه، تتخبط باه تتقرب للعائلة الملكية ولا حتى الحاشيه، تتقرب عن طريق السب فينا وشتمنا، يعني حكيت قبل. Et en même temps تحب تكسب هكذا مرتبه comme quoi في النضال تاعها هذا، وهي تاريخها فاسد خامج. Les vidéos تاعها برك اللي راهم في اليوتيوب يكفيوها يكفيوها. شوفي كيفاه تقدري برك يا المصفارة اليابسة، كيفاه تقدري تحكي هكا وتواجهي حتى المغاربة؟ يعني على بالك باللي انا كي نقول لك باللي راكي فضحتي المغرب، بالك علاه فضحتيها؟ خليتينا نشوفوا باللي كشعب هذا الشعب المروكي هذا، surtout العياشه، العياشه نهضر يعني beaucoup plus على العياشه، العياشه يتقبلوا كل شيء من المراة المغربيه، يتقبلوا كل شيء، فسادها، ندبتها، تاريخها المشوه. بالك باللي شوفي حنا كون وحده كيف كتيا والله ما يخليها جزائري هكذا بالصفة هذه، كل يوم هي تسب في دولة، كل يوم هي تسب في شعب، كل يوم هي تتخسر وتفسد وتتهم وتكذب، وهي بالك c'est un membre تاع la zoophilie. انا واش نقول؟ كلبه هي، انا بالنسبة ليا c'est une chienne، كلبه. هي بالك شي وحده من les chiennes هذوك اللي حكموهم وتحولت. انا دائما نقول هذا ابليس، donc c'est possible راهي هي وحده من هذوك les chiennes. يا كلبه، اك على بالك اولا الدولة تاعك كيفاه راهي مخدومه؟ واش من دوله؟ دولة العصابات. العلويين هادو c'est des pirates، des pirates، وحطهم اليوطي برك، حطهم ملوك. وكو على بالكم c'est des pirates، بهدلوكم الناس المقربين في القصر. ياكو شفتو سكيريج واش دار لكم؟ ياكو شفتو الاخرين، الناس اللي كانوا vraiment très proches، le roi ولا la princesse، وهذيك ياكو فضيحة فضيحه. تحبي تركبي علينا احنا، ما تقدريش يا المصفارة اليابسة. تاريخك راهو او خمجة كبيرة. وزيدي شوفي، يعني صدقيني انا personnellement كنت باتي، يعني شوفي انا واش تقلقي فيا كي نشوف la différence، نقول حنا وين وهما وين، ويزيدوا يحلوا على فمهم. هذا ما كان. بصح شوفي، تباتي تهضري، تباتي تتهمي، تباتي والو، ما تحركيش فينا، خاطر حنا نعرفوا روحنا والتاريخ يشهد والناس يعرفونا. بينما انتم خيانه، تواطؤ، تطبيع. بالك انا كي نتفكر كي يخرجوا comme quoi المغرب ماشي مطبع. اول دولة مطبعة هذه انا نقول c'est bien le Maroc. قولوا لي برك كيفاه كافيه ولا الملك تاعكم الحسن الثاني باه داروا statue في اسرائيل؟ علاه؟ كيف هو على الخيانة العظمى اللي دارها على العرب؟ نسيتوا هو سبب كبير في وضعية فلسطين، ماشي يعني غير هو، ماشي هو سبب كبير. يا عصابة المافيا، يا رخاص، يا اللي ما عندكمش كرامة، يا اللي ما عندكمش كرامة، يا المصفارة اليابسة. كذبتي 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 حتى ما لقيتيش واش تكذبي. بالك همك الوحيد هو البايبال والمونة المتسولة المتسولة. نهار طنتي تنبحي ما عنديش باه نسلك الدار، ما عندي إيه باه تقربي العائلة الملكية، دوك يسلكوا لك الدار، لا تكسري في راسك. هاو عندك اخنوش ملياردير، روحي كان بالك باللي ضاعفت الثروة تاعو في la période هادي. كي تقولي باللي الجزائريين يهضروك على الملك تاعك شرى القصر، يا الملك تاعك شرى القصر، على بالك علاه شراه؟ لاخاطرش هو تابع لفرنسا. نتوما مستعمرتكم فرنسا، نتوما عمركم ما شفتوا الاستقلال و jamais jamais. واش درتو؟ درتو ثوره؟ Non، نتوما ما كانش عندكم خلاص، même pas، même pas استعمار وما كانش. علاه؟ نتوما طلبتوا كي شفتوها تهردت عليكم، طلبتوا فرنسا كحمايه لكم، قاعدة تحمي في الملكيه. فرنسا عمرها ما حمت الشعب المغربي، نزيد نقول لك، وعمرها ما عندها نيه باه تحمي الشعب المغربي، لاخاطرش تعتبروا عبيد. فرنسا مستعمرتكم وتسكتي وتسير في ال programme تاع اسرائيل تم وتسكتي. فرنسا هي اللي حاكمه الشركات، هي اللي حاكمه اقتصاد المروك. على بالك باللي كيما قالوها l'enfant gâté تاع فرنسا c'est bien votre roi. على بالك هو الابن المدلل تاع فرنسا، ولد جاك شيراك هو. على بالك بها بالتبني ولا دير روحكم ما على بالكمش؟ الملك تاعكم pour faire plaisir à la France، il est obligé باه يشري القصر تما، وماشي هذاك هو le prix اللي شراه به، طرطر او شراه ب une somme خيالية pour faire plaisir à sa maman la France. ماشي هذاك هو le prix. يا جاهلين يا حابسين، هذاك c'est un prix اللي يرميوه هكذاك، plus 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 شراه. تمسخروا بال mais شوف، جاهلين، شعب جاهل ويبقى جاهل. العصا من فوق راسه هو عاش الملك، عاش الملك، ويخلات عليه وعاش الملك. وشوفوا درك نقول لكم، نتوما تقولوا باللي الجزائر ما تحرضوا به تاعو في تما صراعات مع الملك ولا. شوفوا، عندكم شعب اللي كاين واعي، الشعب تاع الريف، enfin نقدر نقولوا انا الشعب جمهورية الريف. جمهورية الريف من بكري كانت كاينه، كانت كاينه، elle existait. هذه باه نقولها لكم، كانت كاينه وعندها ناسها، وعندها هذوك الناس احرار، هذوك اصحاب الارض، اصحاب الارض. وانت و les pirates، كي جاو les pirates هذوك استولوا كيما قالوها بالقصبه، بالسرقة والتبنديه، صبحوا ملوك وهما ماهمش ملوك خلاص، même pas. امير المؤمنين، الله لا تربحوا لك، هذاك امير المؤمنين اللي شوه الدين الاسلامي. امير المؤمنين اللي ماهوش منصف مع شعبه، يضرب في القصور ويسرق منه ويعمر في les banques اللي في بنما وفي الامريكان وفي la Suisse، والشعب تاعو ضايع، ياكل في الخنزير، ياكل في الحلوف، ياكلوا في بهدلتوا بروحكم يا الجيعانين يا العرايا. حنا شعبكم راهو يشفنا ضايع. تحلي على فمك يا القردة يا المنتنة. روحي فتشي على لالاك سلمى وين راهي، روحي فتشي عليها، عندها حق عليك يا خي، الملكة تاعك عندها الحق عليك، عندها الحق عليك باه تروحي تفتشي عليها وتعرفيها وين. نتوما مواطنين وهي ملكة تاع، علاه ما عندهاش حق باه تفتشوا عليها نتوما كشعب؟ زعما شعب تفتشوا على الجزائر وعلى زوجة تبون. يحصل لك الشرف تموتي بحركتك هكذاك يا اللي وسختي اليوتيوب ووسختي المغرب. شوفي، انا نقول لك من هذا المنبر، نتوما كيما راكم ضعاف ومجانين و décomplexés normalement تفتخروا بينا احنا اللي رانا قدامكم، malgré احنا كون صبنا مفرينا لا غالب، الجزائر قاره ما نقدروش نحملوها على كتافنا. شوفوا يا مجانين، تفتخروا بجيشنا اللي راح يقتلكم، راح يحبس لكم قلبكم. تفتخروا باللي في المغرب العربي هناك جيش يرفع الرأس دايما، جيش مجيش، وموتوا بقلبكم. عندنا الأسلحة اللي انتم ما بتحلموش بها، كيما عاد هذاك المهبول هذاك، كيف يسموه، هلال هذاك القرد هذاك، هز هكذا هكا يفوت فيها على الشعب ولا يحسب بقدر تشريها الجزائر وكل الجزائر يتصرف على شعب. يا وشعبكم انتم اللي ضايع، يا وشعبكم اللي راهو عندنا باه يقتات. يا وشعبكم راه يخدم عندنا، يخدموا عندنا ويسلكوا باثمان هابطه و par rapport ليكم عاليه. يا وشعبكم اللي عندنا يخدم هنا في الدولة العدو، كما راكم تقولوا هزتهم الدولة العدو والحدود تعاولوا impossible. شوفوا شوف يطلب الملك تاعكم السماح ويبوس رجلينا وكرهنا، نهار طول هو يفتش على فتح الحدود. يحكم قدره، يحكم قدره، ما يبقاش نهار طول يبعث الرؤساء تاعنا على فتح الحدود. يحكم قدره، يقعد وين راهو بلا في بلاصتو مليح. ما نحلوش، يطلب السماح، يندب، يسود، والو، ما نحلوش الحدود. نحلو الحدود باه تدخلونا تزيدوا تكملوا علينا بلا بال zoophilie، تعودوا تبعتوا لنا لهنا. يعني نندب، اي كاينه partout، بصح ماشي كيما عندكم نتوما قاعده تنتشر. ومنا بعد واش نزيد نقول للملك تاعكم هذاك، الملك ملوكه ملوكه ملوكه، واش نقول لها؟ يا محمد السادس، انت شوهت الدين تاعنا يا امير المؤمنين. عيب عليك به يقولوا لك امير المؤمنين. فيه امير المؤمنين؟ امير المؤمنين كي تسرق وقابل الشعب كامل في المحرمات. انت سبب المرأة المغربية يا امير المؤمنين، انت هلكت المرأة المغربية، انت ضحيت بالمرأة المغربية، انت شوهت المرأة المغربية، شوهت الصورة تاع المرأة المغربية في جميع انحاء العالم. انت سبب الكارثة التي تعيش فيها المرأة المغربية والاغتصابات في المغرب والبيدوفيليا والزوفيليا وجدك وبكل مع بعضهم. يا رخاص يا رخاص، فيقوا فيقوا فيقوا. عياو ما يفيقوا فيكم الاحرار تاع الريف، عياو ما يفيقوا فيكم، والو. عياش يموت عياش، السيف فوق الرقبه هو عياش. خموا شويه، فكروا فكروا، قولوا بر قولوا قولوا كون جينا الشعب عزيز كون مايش تصرالنا هكذا. خموا كي عاد الملك تاعكم يعز الشعب. شعبية العزيز، وأين الثروة؟ أين الثروة يا ميمي؟ أين الثروة؟ يا وجوه الشر، يا وجوه الشر، الله لا تربحك يا بشرى الماضي، الله لا تربحك، الله لا. D'ailleurs كي ما كيش رابحه، كون جيتي رابحه، كون جيتي رابحه كيما راكي تقولي على الجزائريات، كيفاه يقولوا، ما مش متزوجين وما نعرفوش بكرامتهم في بلادهم. شوفي شوفي يا حماره، انت كون جات عندك كرامتك كرامتك ما تروحيش تفتشي على n'importe qui تتزوجي به في دول اخرى. ما عندكش كرامتك. كون الملك تاعك صاين لك الكرامه تاعك كنت تقعدي في بلادك وتضربي ولد بلادك. و c'est vrai كي يجي مكتوب من الخارج bien sûr يجي معزز مكرم، ماشي يجيكم تما تنهبوه وتسحروه وتديو له صواردو واللي تتزوج به تتزوج به forcément. عينكم غير على الصوارد، على الخليجيين. يا دركا كرهوا الخليجيين وفاقوا السواعده، كرهوا كرهوا، وحتى دركا même المرأة السعودية وقفت على روحها، ça y est كشفتكم. كشفتكم. انت تعايري، تعايري انت المرأة الجزائرية، يا مهبولة يا مهبولة. أني مش نهضر على بالك، أني مش كيف يقولوها، أنا على دراية وأنا على ثقة بنفسي وبنفس غيري الجزائريات باللي ما يتزعزع فينا والو. حنا نردوا عليك برك باه نرخصوك بالالفاظ اللي انتي تبعتيها هكذاك. كلبه، على بالك رخيصه، تفتشي غير على البايبال رخيصه رخيصه. كون جات عندك كرامتك، المواطن كي يعود خدام موظف ما يزيدش يحتاج منه من الرخص. mais بما انك في بلاد تاع الرخص، هاكي تخدمي وتنهبي وتطلبي، الله لا تربحك. والمراركة هذوك اللي نهضروا ما يتفرجوا فيها رخاص هذوك، كيفاه ما يحزش في نفسكم غيره حتى على روحكم، على دياركم، على نساكم؟ تهضروا مع وحده عاهره كيما هادي، كيفاه تتجرؤوا تهضروا مع وحده le corps تاعها منشور، الافلام جنسيا دايرتها مع مش حتى مع ولد بلادها؟ كيفاه يعني vraiment ما عندكمش غيره؟ هادي تقدروا تهضروا معاها؟ malheureusement حنا كون جات وحده كيما هادي في بلادنا وبالطريقه هادي، قسما بالله لا يخليوها، ما يخليوهاش، ما يخليوش. بما انكم شعب رخيص مذلول مذلول. العياشه العياشه، حاشا احرار، انا نهضر على العياشه. العياشه رخاص يبقاو رخاص، تقيديهم مرا ولو عاهره، عاهره تقيدي فيكم، عاهرة تقيدي فيكم، خماج ما تسوى. الله لا تربحكم يا بشرى الماضي ويا العياشة اللي مساندينها، الله لا تربحكم يا عرة ما خلق الله، عرة ما خلق الله. هيا نخليكم. شوفوا يا الجزائريين، سامحوني سامحوني والله vraiment سامحوني. اني كي نعود هكذا يعني مش هي اللي مقلقتني، مقلقتني الكذب المقلقني، الكذب اللي قاعده تنشر فيه علينا و la provocation اللي ماهيش في محلها. وهي ارخص وحده، وهما العيشه ارخص شعب، ارخص شعب. المهم ربي وقاعد يخرج فيكم في كل شيء. امير مخنث يقود مخنثين، واش راح نقولوا؟ هيا bye bye الجزائريين، سامحوني يا de toute façon والله نطلب دائما السماح، parce que نتوما ما تسهلوش مني باه انا نكون هكذا. سامحوني برك، بصح ما يليق لهم، يليق لهم. هيا bye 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 خاوتي، نقول لكم صحة، bonne journée، ان شاء الله يومكم سعيد. والشيء اللي مكتبه لنا ربي راح نجوزوه عادي من عند الله سبحانه. وشي ما نسلكوش طريق الكذب كما هما غير كذب كذب كذب. حنا non، حنا نهضروا بصح. هيا المهم نخليكم على خير، bye bye خاوتي.